السلام عليكم اصدقائي ومرحبا بكم دائما على قناتكم ديليس فاسيل، الشهيوات السهلين والوصفات السهله والطبيعيه. واليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم وصفه، ولكن ماشي وصفه يعني للاكل، وانما وصفه صحيه، وصفه طبيه. بيان سور انا ماشي طبيبه وماشي اخصائيه تغذيه وما نبغيش ندخل في الدومين، ولكن هذه يعني وصفات المكونات ديالها معروفين بالخصائص ديالهم. ورق الغار اللي هو ورقه سيدنا موسى، والقرنفل يعني معروفين بالفعاليه ديالهم الطبيه. بالنسبه لورق الغار وكذلك القرنفل فعندهم خصائص مضاده للبكتيريا ومضاده للفيروسات. بيان سور هذه المعلومات خديتهم من دكاتره كبار بحال الدكتور بيرج والدكتور الفايد بيان سور. فحبيت نشارك معكم هذه الوصفه، علاش؟ لانها اولا سهله متواجده في كل منزل، وثانيا للفعاليه ديالها. انا جربتها عن نفسي، جربتها وكانت فعاله وسريعه المفعول. لاش غادي نستعملوا هذه الوصفه؟ غادي نستعملوها الناس اللي يعني النزلات ديال البرد، الانفلونزا، الالم في الحلق، وكذلك الكحبه اولا السعال. فكما قلت لكم هو مضاد بكتيري ومضاد فيروسي، يعني متواجدين فيه الخصائص بجوج، وتقدروا تقلبوا في الانترنت يعني وغادي تعرفوا الخصائص ديال ورق الغار اولا سيدنا موسى وكذلك القرنفل. كذلك ان هذه الوصفه تقدروا يعني تعطيوها للاولاد، يعني امنه جدا، تقدروا تعطيوها للوليدات الصغار ويشربوها يعني شحال مره في النهار. كذلك نتوما تقدروا تشربوها حتى 5-6 مرات في النهار، ما كاين حتى شي مشكل، يعني ما كتعطي حتى شي سميه على الجسم، ما عندهاش شي اضرار على الجسم. فوالا بالنسبه للوصفه سهله اصدقائي. هنا غناخذ 3 ديال الوريقات ديال سيدنا موسى. انا عندي هنا ورق يعني طري، تقدروا تستعملوا حتى الورق اللي كيكون جاف. وغادي نضيف ليها هنايا القرنفل، 2 حبات ديال القرنفل، كنوضعوهم في كاس وكنضيفوا عليهم هنا الماء المغلي، يكون مغلي مزيان، وكنخليهم تقريبا من 5 حتى ل 10 ديال الدقائق. فوالا اصدقائي، هو هذه الوصفه ديالنا كما كتشوفوا سهله. وبالنسبه للوليدات الصغار تقدروا تضيفوا لهم شويه ديال العسل الحر الا متواجد، وبيان سور حتى الكبار تقدروا تضيفوا لان حتى هو عنده الخصائص الطبيه ديالو. وكذلك تقدروا تضيفوا قطرات ديال الحامض، بيان سور ما تزيدوا الحامض حتى يدفى الماء، لان لا فيتامين سي الى ضفت يعني شي حاجه ساخنه فكتفقد اي حاجه، مثلا الحامض اولا الليمون الى كبيتوا عليه شي حاجه سخونه فكيفقد الفيتامين سي ديالو. فوالا اصدقائي، كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون خفيفه ظريفه عليكم، وتستافدوا منها، تجربوها وتستافدوا منها. وشكرا على المشاهده. السلام عليكم، ونتلاقى انا وياكم في وصفه قادمه ان شاء الله.